أهلا بكم على قناة مستر كايرو. لو دي أول مرة بتنضم لنا فاستعد لوجبة مدهشة جدا غامضة جدا من المعلومات. في حلقة النهاردة من ملفات الغموض والرعب هناقش الجزء الثاني من ملف الأرض المجوفة. يوم السبت أنا اتكلمت عن الأرض المجوفة وجبت كل المعلومات اللي قدرت أجمعها الخاصة بالموضوع. النهاردة هكمل الموضوع وهطرح معلومات تانية، لكن في النهاية بسيب السؤال وإجابته ليكوا انتوا. الحلقة دي أنا عاملها بناء على رغبة كل المتابعين. يلا بينا نبدأ، وحلقة خاصة عن الأرض المجوفة. النظرية بتقول إن الأرض ليست كرة بيضاوية صلبة، بل هي مجوفة تحتوي على مدخلين في كل من القطبين، وإن حضارة الأجارثا بتعيش هناك، وإنها بتحتوي على معلمين روحيين وتقنيين بيغادروها أحيانا إلى الفضاء بأطباقهم الطائرة. طبعا الموضوع بالشكل ده يبدو زي الخيال أو شطحة من شطحات مخرجين أفلام هوليوود، لكن نفس الكلام كانوا أهالينا هيقولوه من 30 سنة لو حد قال لهم إنهم هيقدروا يكلموا بعض في الشارع أو في أي مكان يكونوا موجودين فيه من خلال حاجة اسمها تليفون محمول أو موبايل. أو يمكن كان ممكن يتهمونا بالجنون لو قلنا لهم إننا ممكن نكلم حد في لندن صوت وصورة من التلفزيون اللي في أوضة النوم وببلاش. هي كده العقول التقليدية ما بتقدرش تستوعب الخيال، لكن إحنا مالنا ومالهم. زي ما اتفقنا من البداية، الملف ده مخصص لخاصة الخاصة اللي بيعشقوا الغموض والخيال والأفكار الغير تقليدية، من الآخر يعني مش للكلاسيكيين. نرجع لأحداث الملف اللي بنقلها لكم حرفيا من مصادرها بدون أي إضافات. دلوقتي يلا بينا وفقرة الأسئلة المنطقية. الشيء الشائع في أوروبا وأمريكا لما بيتساقط الجليد إنهم بيغطوا الشوارع بالملح علشان يدوب التلج. طيب عمركم سمعتم عن بحر اتجمد؟ الإجابة لا طبعا، لكن مؤكد سمعتم عن أنهار اتجمدت. الإجابة هتكون أيوة فعلا. طب نفسر بإيه وجود جبال جليد من المياه العذبة في القطبين الجنوبي والشمالي، بالرغم من إن هناك مفيش غير بحار مالحة، والنباتات مش بتنمو هناك غير في الجبال دي؟ أصحاب نظرية الأرض المجوفة بيجاوبوا بكل سهولة على الأسئلة دي، وبيقولوا إن المياه العذبة بتفيض من داخل الأرض وبتحمل معاها النباتات واللقاح، لكنها مع برودة الجو في القطبين بتتجمد وبتتحول لجبال جليدية في منطقة مفيش فيها غير بحار مالحة. الحلقة اللي فاتت كلمتكم عن الجنرال البحري الشهير ريتشارد بيرد اللي قام برحلة داخل الأرض في القطب الشمالي. رحلته دي كانت على بعد 1700 ميل من القطب المغناطيسي سنة 1947، لكن في سنة 1956 وصل بيرد إلى بعد 2300 ميل من القطب المغناطيسي الجنوبي، وأطلق على الأرض اللي اكتشفها أرض الأسرار التي لا نهاية لها. طبقا لمذكرات الجنرال بيقول إنهم وأثناء تحليقهم بالطائرة اكتشفوا مناطق شمالية فيها أرض خالية تماما من الجليد وكلها بحيرات وجبال مغطاة بالأشجار. احنا بنتكلم على القطب دلوقتي، بنتكلم على القطب، مش بنتكلم على منطقة عادية في كوكب الأرض. وبيقول كمان إنهم وجدوا حيوانات غريبة تشبه الماموث المنقرض، مع العلم إن الأرض اللي اتكلم عنها دي مش بتظهر على أي خرائط الأيام دي، وأغلب المعلومات اللي اتكلم عنها الجنرال طمست واختفت، وهو نفسه توفى سنة 1957 بعد ما زار أنتاركتيكا مباشرة. المدهش كمان إن في صحفي اسمه راي بالمر كان رئيس تحرير مجلة فلاينج سوسز أو الأطباق الطائرة، خصص عدد كامل من المجلة عن اكتشافات الجنرال ريتشارد بيرد. لكن لما وصلت الشاحنة اللي المفترض يكون عليها العدد ده من المجلة، كانت المجلات كلها اختفت. فاتصل بصاحب المطبعة، قالوا له إنهم فقدوا وصل الشحن. لما طلب منهم إعادة طباعة العدد، ادعوا إن الأكليشيهات أصيبت بأضرار شديدة وإنه مستحيل إعادة الطباعة. بالمر كان من أكتر الناس المؤمنة بإن المركبات الفضائية بتيجي من جوف الأرض ومش من الفضاء الخارجي، وده يسيبنا وعلامة استفهام جديدة. لما حاولت أبحث في الموضوع تاريخيا اكتشفت حاجات غريبة بتأكد نفس المعنى. الملحمة الهندية القديمة جدا رامايانا بتصف الرسول راما بأنه كان من أجارتا اللي هي مدينة في جوف الأرض، وإنه وصل على مركبة طائرة
أما لو رحنا لأمريكا الشمالية، فالهنود في أمريكا الشمالية كتبهم وموروثهم الشعبي بيقول أن الأرض مجوفة ومفرغة من الداخل، وإن فيها مدن وحضارات ومخلوقات متنوعة. الإغريق كمان اتكلموا عن كهوف تحت سطح الأرض، وقالوا إنها بوابات مؤدية للجحيم، وإن في حاكم بيحكم ملايين من المخلوقات والكائنات تحت في جوف الأرض. في أيرلندا في أوروبا أساطير عن كهف اسمه كروتشن، معروف بأنه بوابة أيرلندا للجحيم، وحسب الأسطورة يقال إن في يوم من الأيام هتخرج منه مخلوقات من جوف الأرض. أما قبائل الإسكيمو في معتقداتهم بيؤمنوا إن أصولهم هي من عالم في جوف الأرض الداخلي، ومعظم أساطيرهم بتتكلم عن المدينة الفاضلة اللي في جوف الأرض. في روسيا أسطورة بتقول إن قبيلة ساموديس في سيبيريا القديمة بعض من رجالها سافروا إلى مدينة تحت الأرض وعاشوا فيها وما رجعوش. أمريكا اللاتينية المشهورة بقبائل الأنكا أساطيرهم بتقول إنهم جم الأرض عن طريق كهوف تحت الأرض شرق كوزوكو في بيرو. طيب، لما كل الحضارات دي بتتكلم عن نظرية واحدة برغم الفوارق الجغرافية والتاريخية الرهيبة بينهم، أكيد ده مؤشر لبعض من الحقيقة. دي كانت لمحة تاريخية بسيطة لو ربطناها بأن الحكومة الأمريكية ما بتسمحش للطائرات بالتحليق فوق القطبين الشمالي والجنوبي إلا تحت إشرافها، وكمان بموت العالم الجيولوجي الأمريكي الشهير فيليب شنايدر في ظروف غامضة بعدما حاول كشف الأسرار اللي اكتشفها في قاعدة دولسي السرية، واللي اتكلمت عنها الحلقة اللي فاتت، واللي حسب كلامه والمتاح له رابط هتلاقوه في خانة الوصف، وبيقول فيه إنهم وأثناء حفرهم تحت الأرض وعلى عمق 2.5 ميل تحت الأرض اكتشفوا مغارات من الكهوف المنحوتة بطريقة هندسية. بيقول فنزلنا فيها لقينا أجهزة غريبة، وبعدها هجمتنا كائنات رمادية غريبة، هم نوع من المخلوقات العاقلة الغير بشرية اللي اكتسبوا اسمهم من لون بشرتهم الرمادية. وبيكمل كلامه بالتأكيد على إنهم لما بيجوعوا بيتحولوا للون الأصفر الفاتح، وبيختلفوا عن البشر في مشاعرهم. كمان شنايدر في الفيديو نفسه بيقول إن أمريكا على علم بوجودهم، وإنها عقدت معاهم معاهدة اسمها معاهدة جريادا سنة 1954 بتسمح لهم ياخدوا كمية من الأبقار والحيوانات لإجراء تجارب عليها، وكمان من حقهم ياخدوا بشر بس بشرط إبلاغ الحكومة بأسمائهم. شنايدر بيقول إن ده بيفسر سر اختفاء أكتر من 500,000 شخص سنويا من كل بلاد العالم بدون أي أسباب مقنعة، اختفاء كامل. أما بالنسبة لطريقة تغذيتهم فهي عن طريق الجلد، والإخراج كمان عن طريق الجلد. طبعا شنايدر تم تصفيته بعد ما بدأ جولة من المحاضرات كان بينشر فيها الصور والأدلة اللي بتأكد على كلامه، وكل ده ممكن تشوفوه في الفيديو المسجل قبل وفاته مباشرة، الرابط موجود في خانة الوصف. آخر حاجة أشار إليها إن في 6 أبواب ممكن توصل للعالم السفلي اللي بيربط بين الأرض بتاعنا وجوف الأرض. أولها وأكبرها فتحة القطب الشمالي، التانية في القطب الجنوبي، والتالتة في منطقة مثلث برمودا في المحيط الأطلنطي، أما الرابعة فهي في منطقة مثلث فرموزا في المحيط الهادي، والخامسة ودي المدهشة تحت الهرم الأكبر في مصر، والسادسة المنفذ اللي موجود في المنطقة 51 في صحراء ولاية نيفادا الأمريكية، واللي هتكلم عنه في حلقات لاحقة. كنت وعدت في الحلقة اللي فاتت أحكي عن مجموعة من المواضيع المتعلقة بملف الأرض المجوفة، أولها كان مملكة شامبالا. الحقيقة بالبحث اكتشفت أن النصوص المقدسة لرهبان التبت بتتكلم عن مملكة سرية مختبئة في جوف الأرض وراء قمم الثلج شمال التبت، وإن فيها عجلة الزمن، وبتحكي كمان إن ملك عظيم هيظهر في المستقبل وهيجي من شامبالا ومعاه جيش عظيم وهيحرر البشرية من الطغيان وهيسود العدل العالم وقتها. طبعا المدهش في الموضوع إن الكلام ده قريب قوي من كلام كل أصحاب الديانات السماوية بيقروه في كتب التراث الخاصة بيهم، وكلهم بلا استثناء في انتظار شخص بشكل أو بآخر. أما أجارتا فهي عاصمة مملكة شامبالا، وده اسمها أجارتا، عاصمة أسطورية غريبة بيدور حواليها كتير من الغموض والأسرار. أما منطقة شانجريلا فهي المنطقة اللي خصصت لها الولايات المتحدة الأمريكية 4700 عسكري و13 سفينة
وطائرات متعددة، والفرقة 68 من البحرية الأمريكية المارينز. وسموا وقتها العملية هاي جامب أو الوثبة العليا، واللي بعدها مباشرة تم طمس كل المعلومات الخاصة بالعملية حتى يومنا هذا. وطبعا أنتاركتيكا فمكانها في القطب الجنوبي، وبيتحكى عنها قصص غامضة جدا، زي وجود كائنات حية ملهاش مثيل على باقي كوكب الأرض. إلا إن الخطير بجد هو وجود معاهدة دولية بتمنع الطيران فوق المنطقة، وكمان بتمنع التصوير بكل صوره وأشكاله. لا، والسر الغريب هو وجود سور عالي جدا لمنع أي من المستكشفين من العبور للجانب التاني الموجود في أنتاركتيكا. أكيد الأسرار دي كلها تعتبر مؤشر لشيء من الحقيقة الغيبة اللي فيه أطراف كتير بتتعمد إن محدش يعرفها. أيا كان ملف الأرض المجوفة، وبالرغم من غرابته وغموضه، لكن بكل تأكيد صعب إن احنا نتأكد من مدى صحته من عدمه. وأعتقد إنه صعب على الأجيال الحالية إنها توصل لمعرفة الحقيقة الكاملة. لكن مين عارف الأيام اللي جاية مخبية إيه؟ برضو بسيب لكم الاختيار. لو حابين تسمعوا معلومات أكتر عن الملف قولوا لي كمل. بشكركم حالا، وإلى اللقاء. مستر كايرو.